السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله نهضروا في هذا الفيديو على لقاء المنتخب الوطني المغربي والمنتخب الجزائري. اول حاجه غنقول مبروك مبروك للمنتخب الوطني المغربي بالتاهل الى النصف النهائي، وفي نفس الوقت التاهل الى كاس العالم بالبيرو ان شاء الله. بصراحه احسن حاجه هي كانت الروح الرياضيه، يعني هذه هي الاخوه بين المنتخبين. يعني الجار ديالك راه خاصهم يساندونا وحنا خصنا نساندوه. يعني تبارك الله بصراحه داك الشيء كان، واخا كان صورة استهجان على النشيد الوطني المغربي، ولكن على العموم في رقعة الملعب كانت حاجة أخرى. يعني بينوا اللاعبين بأنهم حنا ما عندناش علاقة بالسياسة، حطوا كرة في رجليهم، لعبوا تقاتلوا الحمد لله. زعما ما كاينش هذاك التدخلات ديال العنصرية، اساس هذا مغربي وهذا جزائري حكا غنتقاتلوا. كاين صراع السياسه، يعني الحمد لله السياسه ما كاينش علاقه بكره القدم. التاهل كان على الجداره والاستحقاق. هارت لك المنتخب الجزائري حتى هو لعب الكره، ولكن المنتخب المغربي كان اقوى، استغل الفرص، سجل 3 الاهداف. هذا التاهل هذا ان شاء الله كيساينوا منتخب المالي اللي غادي تكون مع الكونغو. يعني ان شاء الله المنتخب المغربي غادي تكون ان شاء الله التاهل ديالو النهائي، ولما لا الظفر باللقب، رغم ان السنغال منتخب حتى هو قوي اللي ماشي هو سهل. بالرغم ان المنتخب السنغالي بالرغم طول القامه ديال اللاعبين ديالها عندهم منتخب قوي بصراحه، كيفوزوا بنتائج كبيره وكبيره جدا. اخر مقابله ديالهم انتصروا على منتخب جنوب افريقيا ب 5-0، يعني كيبين ان منتخب قوي. ولكن ان شاء الله كنتمنى المنتخب المغربي بعد في نصف النهائي، في نصف النهايه يكونوا قويين، يكون تركيز عالي ان شاء الله، يكون الحظ معاهم باش يتاهلوا. وكنتمنى حتى من الجمهور الجزائري يساند المنتخب المغربي، لان هذا هو الامل الوحيد في العرب. لان المغرب ان شاء الله هو اللي غادي ينظم، هو اللي غادي يكون ان شاء الله كيمثل العرب في كاس العالم. بصراحه ابناء سعيد شيبه بينوا على القدرات ديالهم بعد المنتخب الاول، المنتخب المغربي الاول في مونديال قطر. بينوا مستوى كان ممتاز جدا، وشيبه حتى هو بين لهم انه مدرب كبير، وكنتمنى حتى هو يعطي البصمه ديالو، واللاعبين حتى هما ينافسوا على القميص ويلعبوا على الشعار ديال الله الوطن الملك، باش يتقاتلوا حتى هما باش يوصلوا ان شاء الله النهايه. وفي الكاس ان شاء الله في كاس، كنتمنى الجمهور الجزائري يساند المنتخب المغربي في نصف النهائي، لان المنتخب المالي والمنتخب الكونغو اللي تاهل ديالهم اللي ربحت فيهم غتتاهل، غتتلاقى مع المنتخب المغربي. والمنتخب المغربي باين غيطيح مع المنتخب المالي، غادي تكون مقابله في نصف النهائي حارقه، لان منتخب مالي منتخب قوي ماشي منتخب سهل. وكنتمنى يكون المنتخب المغربي في النهار ديالو ان شاء الله، والتاهل الى النهائي، ولما لا الظفر باللقب. كنتمنى من الجمهور الجزائري يساند المنتخب المغربي من اول دقيقه حتى لاخر دقيقه. احنا شعب واحد، دم واحد، عرب. كحنا عرب خصهم يساندونا، ماشي ما خاصهمش تكون هذيك العنصريه بينهم. صافي تقصى المنتخب الجزائري، راه حتى حنا المنتخب المغربي غادي يتقصى حتى هو. يعني كما كنشجعوا حتى هما خاصهم يشجعونا، خصنا نكون يد وحده ونساندوا بعضياتنا، واللي يربح ماشي مشكل. يعني كي حنايا كالجزائر كي المغرب بحال خاوه كما كيقولوا ديالهم، حنا خوت. وكنتمنى التوفيق للمنتخبين، واللي داها نقولوا له الا مبروك، مبروك عليه، وهارطيك المنتخب اخر. والحمد لله كنشكر سعيد شيبه على المجهود اللي دار، وكنشكر على حتى اللاعبين اللي قاموا بدوره جيده وتقاتلوا. يعني كيطايفوا على القميص وكيموتوا على الشعار ديالنا، بالرغم ان اللاعبين اللي جاوا من اوروبا بحال زكريا وزان، بحال اللاعب ديال جيفونتيس، يعني كانوا لاعبين في المستوى جيد. الحمد لله هذا خير فال ان شاء الله. المنتخب الاول غيكونوا ان شاء الله مستقبل اللي عندهم المنتخب الاول، مكان نصيري، مكان زياش، حكيمي، يعني عندنا الخلف.
والحمد لله ان شاء الله انتصار، واللقب ان شاء الله يكون منتخب الوطن المغربي. والخلف راه كاين، كنقول لهم خدموا وترجلوا وكونوا اقوياء، راه الشعب المغربي راه كله وراء ديالكم، كلنا حنا من موراكم. وبالتوفيق ان شاء الله، واللقب غادي يكون مغربي ان شاء الله. تحياتي لكم.